الله عليكم احبتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم حبيت نشارك معكم منتجاتي الاخيرة وان شاء الله يا ربي تعجبكم، ونبداو على بركة الله. كاين هذا ال vernis شريتهم من Golden Rose، كاين هذا الازرق اللي شريته شريته رقم 47. شريت هذا اللون ثاني الاحمر، الرقم تاعو 26. وشريت ثاني هذا la couleur اللحمي هذا بالرقم تاعو 101. Voilà، وكي شريت هذا ثلاثة عطاولي هذه بونيس. طبعا هذه اللي ما يعرفهاش تما تحط فيها ال vernis هكذا، تحطي فيها ال vernis باش ما تبقايش رايحة جاية على القاروره تاع ال vernis. هذا طبعا معروف، واللي ما يعرفوش هو هذا ال produit تاع les lentilles تاع العدسات، شريتو العدسات تاعي. هذا ال soin du corps، هو le lait corporel، وراني نستعمل فيه وحابة نتمنى نشوف النتائج تاعو. كاين هذا concealer تاع Kiko. Voilà، شريت la couleur تاعو، شريت رقم 4. في الحقيقة أنا بيضة وهذا 4 ما يصلحليش، ولذلك أخفقت فيه. كاين هذا l'après-shampoing، شريت هذه العبوة كبيرة لأنه شعري طويل وراني نجرب فيها هي ثاني. هنا كما راكم تشوفوا فازلين معروفة، شريت Blue Goo الأولى الحبة السوداء، والثانية باللوز، والثالثة بزيت الزيتون. نجيو هنايا لهذا الكريم المرطب اللي هو من Shein. برك. كاين ثاني هذا ال fond de teint، هو 5 في 1 crème bébé، حبيت نجربه مازال ما جربتوش وما على باليش est-ce que مليح ولا ماشي مليح. نرجع هنايا لهذه، هذه في الحقيقة سمعت عليها بزاف، املاح معدنية مع البابايا اللي هو مقشر للجسم 1 في 3، وحبيت ان شاء الله نجربه ومن بعد نمد رايي فيه. هنا الماسكارا هذه تاع Yves Rocher، هي ثاني مازال ما جربتهاش، حبيت نجربها ونمد رايي فيها. نجيو هنايا الشرائح Veet ما كيباينين. شامبوان تاع Tri-Shop، قاعدة نستعمل فيه هذه الفترة. اللي ما شافش الفيديو تاعي review اللي درتو تاع الشامبوان والزيت تاعو Tri-Shop، راهو نخليه في صندوق الوصف. وهذه فازلين واللي هي خاصة باليدين، مكتوب انا على الاساس شريته تاع الجسم، ما قريتش فيه في المحل، كي جيت لقيته باللي تاع اليدين، اليدين والاظافر. راح نجربه ثاني ونمد رايي فيه. بركو هنا نكونوا كملنا، ان شاء الله يا ربي يعجبوكم، وكتبوا لي les commentaires لتحت اذا حابين ندير review على اي حاجة من هذه المنتجات. وسلام الله عليكم، ما تنسوش like الفيديو طبعا اذا عجبكم، والاشتراك في القناة اذا انتم جدد. الى اللقاء.